ها هنا نبني معا فكرا يضيء طريقنا، من ها هنا نحيي معا عملا ينير قلوبنا، من طيبة الهادي هنا نغفو ركاب نبينا، من ها هنا من طيبة الهادي هنا. قلبي وقلبك واحد نمضي معا، من ها هنا دربي ودربك ونفي لسائر المعبودات سواه، ونفي لسائر المعبودات سواه. سادسا ولعله أخيرا، نفي المؤلف الصفات التي توحي بالنقائص والعيوب نفي المؤلف الصفات التي توحي بالنقائص والعيوب عن الله المتعالي عن هذه الصفات. بس تكتبوا بين قوسين التشبيه والتنظير، يعني تنظير الولد والصاحبة. طيب نختم بآخر فائدة، خلاص هذا آخر فائدة هذه الفائدة السابعة، تذكيره بأن الله لا شريك له في أنواع العبادة التي لا يصرفها المؤمن إلا له سبحانه، وبهذا تكملة الفائدة، وبهذا يكون تعظيم الله وتمجيده، وبهذا يكون تعظيم الله وتمجيده. انتهى. أيها الإخوة حفظكم الله، هذه الفوائد حاولوا تحرصوا عليها لأننا سنجمعها إن شاء الله، وسيكون في آخر الدورة اختبار، يعني سيكون اختبار كتابي، فاجمعوا هذه الفوائد حتى أخذها منكم إن شاء الله، ويكون منها بعض الأسئلة في الاختبار بإذن الله تعالى. يعني اهتموا بها يعني اجعلوها يعني في أوراق يعني مرتبة بعد ما تخرجوا من القاعة، رتبوها وإلى آخره. الآن ندخل في كم مضى من الوقت؟ 1:20 دقيقة. كم؟ 1:20 دقيقة. لا إله. طيب الفقه. نعم. 6:16 دقيقة. طيب كتاب الفقه، كتاب الصيام.
أقرأ من كتاب البسام. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما تعلمون أيها الإخوة أن الله عز وجل فرض على المسلمين فرائض، وهذا الإسلام بني على أركان، خمسة أركان كما ذكرنا، ومن ضمن أركان الإسلام العظام ركن نحن نعيش في أيامه في هذه الأيام، هو ركن الصيام. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فالصيام كتب على الذين من قبلنا وكتب علينا، وهو سبب لمرضاة الله عز وجل وسبب للوصول للتقوى، فنمتثل لأمر الله عز وجل بهذا الأمر وبهذه الفريضة التي فرضها الله سبحانه وتعالى لنا. والله جل وعلا أمرنا بالصيام شهر واحد في العام فرضه علينا، والنوافل العبد مخير فيها، فمن أراد أن يتزود من الطاعات ويتقرب إلى الله عز وجل بفعل هذه الطاعات يصوم ويجتهد في الصوم. ومن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، بل من سنن النبي صلى الله عليه وسلم، أنه كان يصوم كل اثنين وخميس ويصوم الأيام البيض. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من الصيام تقرب لله عز وجل، وكان يصوم يوم عرفة. فسنة النبي صلى الله عليه وسلم في الصيام من أحياها فقد أحيا السنة من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ومن أحياها فقد أحب النبي صلى الله عليه وسلم وامتثل لأمر الله. واعلموا رحمكم الله أن في الجنة بابا لمن؟ للصائمين. اللهم اجعلنا ممن يدخل الجنة من هذا الباب، واسم هذا الباب باب الريان. إذن الصوم لغة واصطلاحا: الصوم لغة الإمساك، واصطلاحا الإمساك عن سائر المفطرات من الأكل والشرب والجماع من طلوع الفجر حتى غروب شمس ذلك اليوم. وينوي الصائم في أول ليلة، طبعا هذا الكلام محل خلاف بين أهل العلم، لكن إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فكما ذكرنا النية هي شرط من شروط صحة قبول العمل. طيب نبدأ نقرأ حتى نكسب الوقت. هذه نبذة بسيطة عن الصيام، وإن كان الصيام الكلام حول فضله يطول، ولكن عقارب الساعة تلاحقنا والساعة تداهمنا. طيب أتلو الحديث أم أقرأ كلام المصنف؟ اقرأ كلام المصنف. كتاب الصيام أصله في اللغة الإمساك، وقال في الهامش في اللسان مادة صوم. الصوم في اللغة الإمساك عن الشيء والترك له، وقيل للصائم صائم لإمساكه عن المطعم والمشرب والمنكح، وقيل للصامت صائم لإمساكه عن الكلام، وقيل للفرس صائم لإمساكه عن العلف مع قيامه، والصوم ترك الأكل. هذه كل المعاني هذه معاني لغوية. الذي يصوم باللسان يعني يصوم عن اللغو، يصوم عن الشر، يصوم عن الأقوال الفاحشة، يصوم عن كل فحش وبذيء، وهكذا. كما كقوله تعالى حكاية عن مريم: ماذا قالت مريم؟ إني نذرت للرحمن صوما. ما صامت من الفجر إلى المغرب ولا صامت من الفجر إلى الفجر، لا، إنما صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأحيانا بل غالبا يكون صيام اللسان خير للإنسان. طيب. وفي الشرع الإمساك عن المفطرات مع النية من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. المفطرات أو المفطرات، والصحيح المفطرات الأكل والشرب وما كان نحوهما، يعني نحوهما هذه تحت خطين، ما كان نحوهما يعني كل ما كان يدخل الجوف أي البطن بسبب أو بآخر فهو مفطر. حتى بعض أهل العلم جعل البخور مفطر، بعض البخور مفطر لأنه يدخل الجوف
وربما يملأ مساحة من البطن. نعم. والجماع لأن فيه لذة، ويعني يعني الصائم يصوم عن الشهوات المباحة طبعا المحرمة. الشهوات المحرمة هذه محرمة للصائم ولغير الصائم. فالأكل والشرب والجماع يعني يمنع منه الصائم من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. طيب واصل. وصيام شهر رمضان هو الركن الثالث من أركان الإسلام، والصيام من أفضل العبادات لأنه تجتمع فيه أنواع الصبر الثلاثة: الصبر على طاعة الله، والصبر عن معاصي الله، والصبر على أقدار الله المؤلمة. ولأن الله تعالى نسب الصوم إلى نفسه ووعد بالجزاء عليه من قبله سبحانه، ولأنه سر بين الرب وبين عبده، فهو من أعظم الأمانات. إذا من أعظم مزايا الصوم الصبر، بل ليس الصبر، أنواع الصبر الثلاث التي تعرفونها: الصبر على الطاعة، الصبر على المعصية، والصبر على أقدار الله. الصبر على الطاعة لأنك تطيع الله عز وجل، والصبر على المعصية أنك يعني تبتعد عن المعاصي في يوم صومك. فإن سابه أحد أو شاتمه فليقل إني صائم. صحيح إني صائم أو إني امرؤ صائم في رواية. طيب، والصبر على المعصية مثلا إنسان يعني يشرب دخان مثلا، هذا محرم، ومن الفجر إلى المغرب يصبر على هذه المعصية. لماذا؟ طاعة لله، وإن كان هو عاصي أو على معصية لكنه صبر طاعة لله عز وجل، صبر على هذه المعصية. ويا ليت أن يصبر عليها ويتركها بتاتا، نسأل الله أن يتوب على المتخلفين. طيب، ويصبر على أقدار الله، يمتثل أمره لله عز وجل. والصوم كذلك من حكمه أن فيه يعني شرف الإحسان. يعني أكثر الصائمين يحازون أو يمتازون بصفة الإحسان. تقول لي كيف؟ أقول لك يعني يستطيع الإنسان يدخل في مكان مظلم، يغلق الباب، يشرب ماء لتر ونصف لترين، ثم يخرج يقول اللهم إني صائم. ما رآها أحد. لكن الصائم يصوم يراقب الله، صح ولا لا؟ فالصوم فيها مراقبة لله سبحانه وتعالى. فبهذا الإنسان يصل إلى مرتبة الإحسان التي ذكرناها قبل قليل وهو لا يدري، فيعبد الله كأنه يراه، فإن لم يكن يراه فإن الله سبحانه وتعالى يرى العبد. نعم. أما حكمه وأسراره فليس في مقدور هذه النبذة المختصرة أن تبين ذلك، وإنما أشير إلى قليل من كثير ليعلم القارئ شيئا من أسرار الله في شرعه، فيزداد إيمانا ويقينا في وقت تزعزعت فيه العقائد وتضعضع فيه الإيمان، فإنا لله وإنا إليه راجعون. فمن تلك الحكم السامية عبادة الله والخضوع له، ليكون الصائم مقبلا على الله تعالى خاضعا خاشعا بين يديه حينما ينكر سلطان الشهوة، فإن القوة تغري بالطغيان والبطر. قال الله تعالى: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. فليعلم أنه ضعيف فقير بين يدي الله حينما يرى ضعفه وعجزه، فينكر في نفسه الكبر والعظمة، فيستكين لربه ويلين لخلقه. ومنها حكم اجتماعية من اجتماعهم على عبادة واحدة في وقت واحد، وصبرهم جميعا، قويهم وضعيفهم، شريفهم ووضيعهم، غنيهم وفقيرهم، على معاناتها وتحملها،
مما يسبب ربط قلوبهم وتآلف أرواحهم ولم كلمتهم. وليس شيء أقوى من هذه الإرادة المتينة التي لا تحكمها أقوى الدعايات، كما أنه سبب عطف بعضهم على بعض ورحمة بعضهم بعضا حينما يحس الغني ألم الجوع ولذع الظمأ فيتذكر أن أخاه الفقير يعاني هذه الآلام دهره كله، فيجود عليه من ماله بشيء يزيل الضغائن والأحقاد ويحل محلها المحبة والوئام، وبهذا يتم السلم بين الطبقات. ومنها حكم أخلاقية تربوية، فهو يعلم الصبر والتحمل ويقوي العزيمة والإرادة ويمرن على ملاقاة الشدائد وتذليلها والصعاب وتهوينها. ومنها حكم صحية، فإن المعدة بيت الداء والحمية رأس الدواء، ولا بد للمعدة أن تأخذ فترة استراحة واستجمام بعد تعب توالي الطعام عليها واشتغالها بإصلاحه. هذه نبذ يسيرة تشير إلى شيء من حكم الله تعالى وأسراره، واستقصاء ما يحيط به العقل البشري يحتاج إلى تصانيف مستقلة، وفضلا عما لا يعلمه إلا الله تعالى من الأسرار الحكيمة الرشيدة. إذا باختصار فوائد الصيام أنها أولا يمتاز الصائم بأنواع الصبر الثلاث، وثانيا أن الصائم يستشعر بضعفه وفقره لله فيقربه هذا من الله سبحانه وتعالى. وثالثا أن الصوم سبب للألفة والمحبة ولترابط الناس وتفقد أحوال بعضهم بعضا. فالغني يحس بحال الفقير، والفقير يشعر أنه له وزنه عند الغني بإحسان الغني له. وأخيرا أو قبل آخر فائدة أن الصوم مهذب للأخلاق، رافع للهمم، مقوي للإرادة، يبني الشخصية الفريدة. أن الصيام مهذب للأخلاق، رافع للهمم، مقوي للإرادة، معين على بناء شخصية للمسلم فريدة أو بناء شخصية فريدة. أخيرا أن الصيام دواء وأعظم علاج للبدن ووسام للأصحاء. واصل قرأ الحديث. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: من أبو هريرة رضي الله عنه؟ من أبا هريرة رضي الله عنه؟ الصحابي الجليل. ما اسمه؟ عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله عنه. من دوس. كان من المكثرين برواية الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم،
لازم النبي صلى الله عليه وسلم ملازمة ظله. أسلم عام خيبر، أسلم عام خيبر في السنة 7 من الهجرة، أسلم عام خيبر في السنة 7 من الهجرة. وهو أكثر من روى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه ترجمته بإيجاز باختصار جدا. طيب، ترجمته بإيجاز واختصار شديد. أيوه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم. لا تقدموا رمضان بصوم يوم أو يومين إلا رجلا كان يصوم صوما فليصومه. جاء الحديث بألفاظ مختلفة فرواه بهذا اللفظ وغيره البخاري في الصوم، ومسلم في الصيام، وأبو داود في الصوم، والترمذي في الصوم، والنسائي في الصيام، وابن ماجه في الصيام، والدارمي في الصوم، وأحمد. من باب التذكير فإن صاحب الكتاب مؤلف رحمه الله يورد حديث الأحكام، يستشهد بالأحاديث التي وردت في الصحيحين من البخاري ومسلم، إما من البخاري أو من مسلم أو ما اتفق عليه البخاري ومسلم. وهذا الحديث نشرحه شرحا يسيرا، هو نهي صريح من النبي صلى الله عليه وسلم على تقدم صيام أحد أو شخص أو الصائم رمضان بيوم أو يومين، لأن في ذلك مخالفة للنبي صلى الله عليه وسلم، كما جاء في الحديث الآخر الذي رواه عمار بن ياسر رضي الله عنه: من صام يوم الشك فقد عصى أبا القاسم، هو الرسول صلى الله عليه وسلم. فالذي يتعمد معنى هذا الحديث أي أن الذي يتعمد صيام ما قبل رمضان بيوم أو يومين فقد خالف السنة وعصى النبي صلى الله عليه وسلم، فقد عصى أبا القاسم. لعله من علل التحريم، علل النهي، حتى لا يلبس على الناس دخول رمضان. وجاء الاستثناء في هذا الحديث: إلا رجلا كان يصومه كان يصوم صوما فليصوم، يعني أنه كان يعتاد على صيام الاثنين أو الخميس، ثم وافق رمضان الجمعة مثلا أو وافق الثلاثاء فصام الاثنين، وكان أول يوم في رمضان الثلاثاء، فوافق صوم أو اعتياده على التنفل بالصيام صيام ما قبل رمضان بيوم، فهذا لا حرج، لأنه استثني من النهي، لأنه استثني في الحديث من النهي الصريح في مقدمة الحديث. أو مثلا كان يصوم الأيام البيض، لكن الأيام البيض بعيدة، أقصد كان يصوم صيام داود عليه السلام، يصوم يوم ويفطر يوم. ولعله كما ذكرنا سابقا أنه حتى لا يلبس على الناس، فشخص مثلا يأتي ويصوم 29 فيراه أحد آخر يقول: أنت صائم؟ يقول: نعم أنا صائم، فيصوم مثله ظنا منه أن رمضان دخل، وهذا فيه تضليل للناس، ويعني فيه اعتداء على الدين. لعل هذا يعني من حكم النهي، والله أعلم. واصل القراءة. الصوم حرام ولا مكروه؟
محرم فعله محرم، لأن فيه تضليل وفيه تشويش على المؤمنين في استقبالهم بهذا الشر، وكذلك ربما يكون فيه تشريع منه في أول يوم. يعني واحد شافه صام فيظن أنه رمضان دخل وهو يوم الشك، يوم 30 كان مثلا، فقل له أنا صائم يا أخي الحمد لله ربي وفقني للصيام. وهذا من كثير من المتنطعين يفعل هذا، يقول الحمد لله الذي وفقني ربي للصيام، وقد وقع في المعصية، لأن أول شيء ضلل، ثاني شيء عصى النبي صلى الله عليه وسلم، ثالث شيء ربما يكون شرع زيادة يوم قبل رمضان. فيفهم كثير من الناس أنه إذا زاد يوم قبل رمضان هذا أفضل، وهذه مخالفة للسنة، وهذه مخالفة للسنة. قلبي وقلبك واحد، نمضي معا